السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة اكسل، ودابا مع لا فونكسيون ان بي بوان سي. كما حنا عارفين بان لا فونكسيون ان بي كدار باش تحسب لينا تحسب لينا لي سيري اللي تكون فيهم واحد القيمة اللي كنا شفنا تكون عددية، لكن هنا ملي كتضاف عليها لا كونديسيون سي فنساو انها كتحسب غير اعداد، وانما دابا كتحسب لينا بداك الشرط اللي كندخلو ليها. الو مثلا عندنا هادو هما لي دوني ديالنا، بغينا مثلا ابليكيو، نقولو حنا مثلا هنا بغينا نعرفو شحال من شخص هنا كيحمل نفس السمية. اذا اش خصنا نديرو؟ كنديرو لا فونكسيون اللي هي ان بي بوان سي. هادي اشنو المتطلبات ديالها؟ هو البلاج، يعني اشنو هو داك الانترفال اللي غادي نقلبو وسط منه على داكشي اللي بغينا نقلبو. حنا كنجي كنسيليكسيونيو هادي من الفوق، الا سيليكسيونينا الكولون من الفوق حتى لتحت راه منحتاجوش اننا نفيكسيو، ولكن الا مثلا اختارينا غير من هنا لهنا فهو ضروري علينا اننا نفيكسيو هاد القيمه هادي عاد باش نديرو فيرغيل ونجيبو الكريتير. الكريتير حنا عندنا هي بغينا نعرفو مثلا هذا عبد العالي شحال مره معاود، رشيد شحال مره معاود. الوغ كندير كنكليكي عليها ولا كنكتبها هنا. الا ما كانوش عندي مثلا داك القيم كيتشونجاو اللي كنقلب عليهم، مثلا مره بغيت نقلب على عبد العالي، مره على رشيد، مره على هادي، اللهم نختارها سيدي باش فاش نجليسي تبقى ترومبلاصا هذيك سيدي في الكريتير. الوغ نديرو بحال هكا تلقى كاينه وحده في هاد الانترفال كامل. الوغ هنا فاش كنشوفو هنا شنو هما القيم اللي جاونا، يعني جاتنا هادي 3. غادي نشوفو شكون هما هادي. هادي فاطمة الزهراء راها معاودة عندنا ثلاثة مرات، داكشي باش قدام كل فاطمة الزهراء تعطينا 3. الوغ هادي ميثود اننا كنشوفو مثلا واش كاين دوبلون عندنا في شي طابلو. الا طلع لك شي عدد من غير واحد فاعلم ان هذيك السمية راها معاودة هذاك العدد اللي لقيناه هنا، يعني لقينا 3 راه معاودة 3 مرات. متفقين؟ اذا نشوفو شي استخدام اخر، مثلا غادي نجيو حنا باش نشوفو عدد الفيمينا والعدد الماسكينا اللي كاين عندنا في هاد السميات هادو. مثلا انا باش نبقى نقرا مثلا الانترفال كامل غادي يجيني داكشي صعيب. اذا حنا هنا اشنو غنديرو؟ غادي نقولو ليه باننا بغينا نحسبو في هاد البلاج هذا شحال من مذكر وشحال من مؤنث عندنا في التوتال. ها هو عندنا 18 في الام. اذا نديرو بحال هكا نشوفو شنو كاين 18. ها هما عندنا هنا ها هي 18 انغوجيسترومون فيهم الام، وقات لينا 24 اللي فيها الاف. مثلا نجيو دابا نديرو اكزومبل اخر، نكملو الرومبليساج ديال هذا. عندنا البري هو كونتيتي مضروبة في البري ديال ليميتي بحال هكا. نبدلو ليها لا فورم ديالها مثلا نديروها، وهنا غادي نديرو التوتال اللي كنا قلنا شنو هو الصوم ديال هادو. نشوفو مثلا شحال عندنا من برودوي لي البري ديالو كبر من 10,000 درهم، يعني البري ديال لي برودوي اللي عندهم نديروها هنا بري برودوي اللي عندهم كثر من 10,000 درهم. كي غادي نديرو هادي وقفوا الفيديو فكروا فيها. الوغ كما العاده هي ام بي بوان سي، تنقول ليه قلب ليا هنا في هادو اللي عندهم لي بري. هاد البري هذا يعني عند انترفال كنفيكسيو اشنو بغينا القيمه تكون اكبر من او تساوي 10,000 درهم. نكتبوها سامبلومون بحال هكذا، كندركو على اونطري. تيقول لي كاينين 5 ديال لي برودوي، نشوفوهم. كاينه وحده، جي، 3، 4، 5. الا بغينا اللي عندهم اقل من 10,000 درهم
كنديروهم هنا، يعني اللي أقل من 10,000 درهم كنجيبو نفس الكريتير وكنديرو إيكال وكنبدلو أكبر من تساوي بأصغر قطعا، وتلقاو كاينين عندي جوج. وكنشوف هنا التوتال ككل، يعني أنا إلا بغيت نعرف هنا التوتال ككل هي كندير إيكالا إنتي فقط، وكنجيب هاد الانترفال باش نعرف واش فريمون عندي 7. إذا عندي 5 ديال البرودوي عندهم أكثر من 10,000 وجوج، والمجموع ديالهم كيعطينا 7. بغينا مثلا شحال من برودوي فيه الكونتيتي ديالو كبر من مثلا 100 بياسة، أكبر قطعة من 100 بياسة، تو سيمبلومون كنديرو ان بي بوان سي، وغادي نديرو البلاج ديالنا لي هو هذا فيرجيل، والكريتير ديالنا اشنو غادي تكون؟ غادي تكون قلنا كبر قطعا من 100. الوغ حسبناها تما كاين عندنا 120 300، يعني خصو يعطينا هنا 3. اوكي، غادي نديرو عاوتاني اكزومبل اخر. بغينا لي برودوي لي لو نون ديالهم كيبدا كومونسي باغ مثلا باغ نديرو سي، كيبدا بالسي كينتهي باش نبغى. اذا كما العاده هنا غادي نديرو هنا. اذا نفس لا فونكسيون نحاول دابا نعطيو كاع لي بوسيبيليتي مع هذا. تنقول لي انا البلاج اللي بغيت نقلب فيه هو هذا، فيكسي ولا لا، ما كنتش نجليسي بلا ما فيكسي. اشنو هو الكريتير؟ الكريتير قال لي كي كومونسي ليا بالسي، راه كاين فرق ما بين سي ماجيسكيل و مينيسكيل، ويكون من وراه اللي بغا نديرو ايطوال، وكيعطيني راهم كاينين جوج، كاينه كلافي كاينه كاسك. الا بغيت ندير مثلا كتكومونسي بشي حاجه اخرى، مثلا غادي نديرو الحرف باش كيكومونسي نكتبوه هنا، مثلا ها هي اللتر اللي بغينا نبقاو نكتبو مثلا ا ولا نكتبو بي ويبقى يشونجي. غادي نجي نرجع لهنا، غادي ندير بحال هكا، وغادي نجيب الحرف اللي كنحط انا هنا وندير كونكاتوني عند بحال هذا الشكل. يعني هنا كيما بغات تكون راه تيحسب 7 اون توتال، لكن انا مثلا الا جبت ليه ا غادي يعطيني 0، عطيتو يو غادي يعطيني 1، عطيتو مثلا بي خصو يحسب ليا 2. الوغ هكا ممكن انك اوتوماتيزي لا فونكسيون ديالك بداك بالحوايج اللي انت بغيتي تبقى كل مره تخرجهم. اذا هذا تا هو استعمال. فمثلا لو قال لنا بانه كينتهي بار، اذا غادي نحيدو هذه من هنا وغادي نجيبوها في الاول ونديرو الان ونحيدو هذه من نخلوها 0. حنا بغيناها كتنتهي بالار، عطاتني ت، اذا هذه الار وهذه الار متفقين. شنو اخر ممكن نخدمو بها مع هذه؟ بغينا اكزاكت راه هي اللي كنكتبو بين هذوك اللي داو كيومي. بغينا مثلا غادي نديرو واحد اكزامبل اخر، مثلا بغينا فيها غير جوج حروف، كنديرو هكذا كيعطي ليا غير وحده. شكون اللي فيها جوج حروف؟ هي هذه. مثلا بغيت فيها 3 حروف غادي نزيد هذه، غادي يعطيني هذه مثلا بي سي هنا نزيدها 1، هذه ولاو عندي جوج. الوغ هذا هو الاستخدام ديال هاد لا فونكسيون ام بي بوان سي. وهذا باش كاينه لا فونكسيون ام بي بوان ان اس بوان سي، يعني ولا سي بوان ان اس، يعني اللي كتعطيك انك دير بزاف ديال لي كريتير في فونكسيون وحده. مثلا قادر نشوفوه في لا فيديو الماجي، كنقول ليه مثلا اللي عنده اكثر من 10,000 درهم وكذلك الكونتيتي ديالو
تكون كبر من 100 والبري يكون مثلا كبر من 1000. يعني تحط هاد الشروط ب3 وخاصو هو يجي ويقلب هنا في هادو كاملين ويعطيك ويحقق لك داك الشرط اللي انت كتقلب عليه.